عاونوني عاونوني، راح طبيب، عاونوني. سكتوني بيا. يا رب استرها يا رب. استرها يا ربي. يا رب استرها يا رب. الخير طبيب. حالتها راهي مستقرة، خلوها تريح شوية ومن بعد ساعة. بصح عند 3 سوايع ندير لها طبيب. وتنسمنا في les analyses تاعها، ومن بعدها هكذا باش نعرف واش ندير لها. راك شاكين في حاجة؟ ما رانيش شاك خويا، راني sûr يماك عندها tumeur، واسمح لي على الصراحة تاعي. بصح قلت لي بلي حبة صغيرة ما تكبرش. قلنا لك بلي حبة صغيرة وما تكبرش، بصح ما قلنا لكش بلي راحت. ما ماركيتش بلي راهي تنسى شوية؟ على بالي، بصح قلت لها تكبر. لا لا ماشي الكبر، الورم هو اللي يدير لها هكذا. كيما الطبيب. و la tumeur هي اللي يدير لها هكذا، وعلى بالك مع l'état تاعها واش نديرو لها راهي danger. واش تنصحي طبيب نديها للخارج ولا؟ ما ننصحك ما نمنعك، بصح اللي تشوفو صحيح ديرو. الو. واش حبيبي ça va؟ Oui سفيان. نسيت ال rendez-vous ديالنا ولا كيفاش؟ ما نسيتش الموعد تاعنا. إما نصيرة مريضة. انا بالي tata نصيرة عيانة شوية، ربي يجيب لها شوية. هذا مروح للدار باش نبدل حوايجي من الصباح وانا مع يما في l'hôpital. ولا rendez-vous ديالنا كيفاش؟ واش معليش سفيان، كاع المواعيد تاعنا يتلغاو اليوم. خلاص انا ندبر راسي دوك نونولي كاع les rendez-vous OK. تاعك، ما تكسرش راسك هكذا. معليش. اتهلا في يماك. هاي صح صح. هذا وين راكي تشربي قهوتك؟ هذا وين تشربي قهوتك؟ On dit bonjour d'abord. T'es bizarre كيما باباك. باباك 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 باباك، نسيه شوية. Allô؟ Bonjour papa. Bonjour mon papounet d'amour. Ça va et toi؟ أنا تاني توحشتك. Non, ça va. عيطلك juste pour te dire que نحبك ونموت عليك. Merci papa. Bisous. Bonne journée. السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا بك خويا، تفضل. واش راك، لاباس؟ لاباس الحمد لله، الله يهنيك. Femme de ménage كنت خدامه هنا الصباح في ال bloc، هاي مازالت هنا؟ واحد المرة كبيرة، لا لا؟ كبيره، كان دايرة خمار كحل. اه خلاص عرفتها، فضيلة، تخدم هنا معنا ولكن عندها ساعة ملي خرجت. كش ما تحوس عندها خويا؟ اعطيني التليفون تاعها. ما نقدرش نعطيك التليفون تاعها، حتى اللي كان عندي ما نقدرش نمديه لك، هذه حاجة خاصة خويا. روح الإدارة demandيها ويعيطوا لها. كي تجي مد لها الامانه. واش راك دير خويا؟ رجع دراهمك في جيبك خويا. كاين كاميرات لهنا، هاي كاميرا، هاي كاميرا. حبيت تباصيني خويا؟ كان يشوفوك يقولوا شديت عليك رشوة. رجع دراهمك في جيبك تعيش خويا. روح الإدارة demander monsieur فاضل، نتهلا فيك. بابا ما كانش في المكتب وما عندهاش تليفون، بصح نقدر نقول لك وين تسكن. علاش، انت فاميلتها؟ حومتي. ربي يعاونك. الله يسلمك خويا، تعيش. نحتاجك من بعد. راجل مسكين جاي يدير الخير، وقفتو في وجهه، في وجهها. مغبونه على بالك، ما عندهاش ومحتاجه. عيب عليك. راه شد بلاصتك قدام الباب، راه. قصدك صباح الخير يا لاله، وين كنت يا بنت الحرام؟ ما تدخلش روحك فيا، انت ماشي بابا. كيفاش ما ندخلش روحي؟ ها واش يقولوا عليا الجيران يا انت ماشي بابا. كيفاش ما ندخلش روحي؟ ها واش يقولوا عليا الجيران يا لاله؟ واش يقولوا عليا؟ داخله في نص الليالي. الجيران ماشي سامعين بيك، فهمت؟ وانت ما عندك ما دخلك فيا، انت ماشي بابا. ايه لاله، خرجوا رجليها من العش. ما اسمعي. عندك حتى دخل، ما تدخلش روحك. يما، ما تمسليش، تحي يدك عليها، امشي لبيتك. شوفي قداه في الساعة، شوفي قداه في الساعة يا لاله. بنتك راهي داخلة في نص الليالي، واش يقولوا علينا الجيران؟ وزيد الراجل اللي راهو خاطبها لو كان يسمع والله غير يبطل عليها. بنتي كي دير حاجة ماشي مليحة انا نحاسبها، ماشي انت. صحيتي يا لاله، صحيتي يا لاله، صحيتي، عندك الحق. انا اللي غلط، انا اللي مانيش راجل. من هذا النهار لو كان بنتك اللي تشعل فيها النار. تحب بنتي، حسبي الله ونعم الوكيل. يا قلبي عليا وجهك، تعرفي انت الله. بنتي، ماما، والله العظيم غير كنت عند الخياط، رحت نسي القفاطن تاعي، ياك على بالك. على بالي، خلاص خلاص، calmez روحك. باش déjà كنت فرحانة بروحي، جبت لك كاطو زعما باش ندير لك surprise في ستالي كاع. علاه، واش كاين؟ Anniversaire تاعك ماما. هي عزيزتي، غير انت اللي تفكرتيها. تاعك ماما. هي عزيزتي، غير انت اللي تفكرتيها، ربي يخليك ليا ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. يا عرفي فسدك وش داك الماء. خلينا منه هذاك. سيري خير من وجوهكم، الله لا تربحكم. ميك العذراء. ان شاء الله ان شاء الله ماما. تروحي وتخليني؟ لا لا ماما، تولي تجي لعندي، انا مرة على مرة نجي لعندك، حاجة ما تتبدل. toute façon العرس سنة الحياة، ربي يهنيك ان شاء الله. امين ماما امين. وحقا هذاك القفطان جاك مليح؟ انا القفطان ماما. يما وراو القفطان، يما واش كاين؟ واش من القفطان تاع العرس؟ يما bien sûr القفطان تاع العرس، راجلك هو اللي داه. كيفاش ندير؟ راني جاية. مساء الخير. كنت على بالي بلي تحوس عليا وتجيني حتى للدار. هذه كامل confiance. ما جيتش نحوس عليك ولا نشوفك، جيت حاب نعرف. أديك عامر مهمي وذي عاذر جاز سيدة وغثاس. شكون انتي؟ وسيد صغاغي. راني قلت لك شكون انتي. أنا روح غر وذرار في غيول وسار مانين الذي كنت تيران نصطيف ولا ونقطع الأولى الضحيتي الأولى وكان حبسي ورحميني. وكان حبس تخرج من راسي هذه الأغنية، عايشة في راسي الليل ونهار، ما على باليش منين ولا وين ولا كيفاش. أنا نعرف منين، على خاطر الغناية هذه نتاعي أنا. ادخل ادخل. هاك تشرب، هذا واش عندي. بارك الله فيك. مالا تعرفي ما ناصرة؟ واش تعرفي علي أنا؟ ما تكونش انت اللي ربيتيني في صغري. عمري ما حطيت رجلي في داركم. مالا شكون انت؟ حبستي لي راسي. ما تقلقش روحك، درك نحكي لك كلش. تحكي لي كلش؟ شكون انت مش تحكي لي كلش؟ انا عم نحكي لك كلش، نحكي لك واش حكات لي هي وواش نقدر انا نقول لك. واش حكات لك هي؟ هي واش حكات لي. شكون هي؟ شوف، درك نحكي لك الحكايه، بصح ما تقطعنيش وتسمعني للاخر. قالت لي واحد النهار كي كنت مسافره، هذاك النهار قالت لي déjà نهار كحل، النهار يبان على صباحه، ضربت مع ال taxieur على جال الخلاص. كي وصلت لها المطار قالت لي هبط، دخلت، حطيت ال bagage تاعي، ال passeport. قالت لي حتى تلاقيت بواحد المراه، قلت لها كان تسجلي لي الكابا تاعي معاك. قلت لها كيفاش نسجل لك انا الكابا تاعي حتى راني عندي ال bagage وال passeport؟ قالت لها على وجه ربي، قالت لها عندي الميزان بزاف والكابا راه فيها غير قش ولادي. قالت لي خممت شويه مع روحي، ومن بعد قلت خلاص مرا ومعليش نديروا الخير. قالت لها خلاص هاتي الكابا، سجلتها. قالت لي طلعنا للطياره، قالت لي قعدت، قالت لي واحد 5 دقائق جاو la police، قالوا لي هبطي مع بوليس، قالوا لي هبطي معانا. قالت لي هبطت معاهم. قالت لي على الاول خفت، بعد قلت علاش نخاف؟ ما درت حتى حاجه، يمكن غلطوا برك في ال cachet ما كاشاوش ال passeport، يمكن غلطوا برك في ال cachet ما كاشاوش ال passeport ولا. قالت لي مشيت معاهم ومن بعد دخلنا المكتب تاع التفتيش. قالت لي سقساوني، قالوا لي هاد الكابا تاعك؟ قلت له لا لا، ماشي نتاعي. قال لي ماشي نتاعك؟ راهي مكتوبه على اسمك. قالت لي قلت له هي مكتوبه على اسمي بصح نتاع المراه، درت فيها برك مزيه على خاطر كان عندها الميزان زايد. كي حلوا الكابا لقاو فيها المخدرات. راه اللي عطاتني الكابا ما امنوهاش. قلت لهم على وجه ربي واحد منكم يعطيني التليفون نعيط لراجلي. قالت لي عيطت له، قالت لي عيطت له، قلت له ازرب ليا راني باصيت، راهي المراه كلحتني، قالت لي الكابا فيها قش تاع الولاد وهي كامل مخدرات. اخي ما كملتش الهضره و coupa عليها. Coupa على التليفون. قبل ما تكملي، coupa على التليفون. هو مش راجل اللي يدير هذا الشيء، بصح انا واش دخلني في الحكايه؟ قلت لك اسكت حتى نكمل لك الحكايه، اخي مانيش غلطه. قالت لي نهار دخلوني دار الشرع، قالت لي دارت بيا الدنيا. قالت لي لقيت كتافي باردين، ما لقيت حتى واحد في جنابي. قالت لي عيت ما نحكي مع القاضي، قلت له راني مخدرات. قال لها القانون لا يحمي المغفلين. حكموا لها ب10 سنين حبس. مسكينه، بصح واش دخلني انا ذاك في الموضوع؟ واش دخلني في الحكايه؟ ناس انا جيت نفهم الاغنيه هذه وين غنيتيها لي وعلاش وكيفاش. نهار دخلت للحبس كانت بالكرش، بعد 9 شهور ولدت، جابت طفل كي الشمس. على بالك هذاك الطفل كي جابته ما عدناش نحسوا رواحنا في الحبس، ضوى علينا الحبس. كنا نلعبوا معاه، كنا نضحكوا معاه، كنا نغنيو له، كنا نوكلوه. حبسي حبسي، علاش انت كنتي في الحبس؟ كنت في الحبس وطهرنا حتى في الحبس، زغرتنا، شطحنا، غنينا. بصح القانون يقول الطفل كي يوصل عامين لازم يخرج من الحبس. قالت لي هي وخالتي فطومه: انتي راح تخرجي من الحبس، لازم انتي اللي تديه. شاكي تحكي من الصباح؟ حبس وكرش، وش دخلني بالحكاية؟ أنا جيت لهنا مش نعرف الأغنية هذه منين وكيفاش وعلاش. دخلتي لي في حكايات وضيعتيني وحيرتيني، الله يحيرك. انت هو الحكاية كامله. دوك كسرت الكاس، من بعد الدار كسر عليك. اهدري، ما سكتيش، كملي احكي. دوك نشوف شكون يطبطب ونرجع لك. مساء الخير خالتي. مساء الخير، وش راك؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله، خير ما جاب؟ جيت باش نقول لك برك، كاين واحد جاب لك الدراهم من la clinique، جابهم لك. ايه، يعطيك الصحة. الو. خالد عبد الرحمن؟ نعم، خالد عبد الرحمن. مستشفى السلام معك. مريضة راهي في حالة حرجة جدا، هاي حابة تشوفك. درك نكون عندكم. انا اللي بعته عندك. ايه، يعطيك الصحة. الله يسلمك. بقى على خير. وراك رايح؟ اصبر، ما كملتش الحكاية.